السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة نعمة. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ومرحبا بكم في الفيديوهات ديالنا اللي كنا كنزلوا عليها في القناة، وكنزلوا الفيديوهات على تقسيم الميزانيات والفيديوهات على التحديات. اليوم غنهضروا في الفيديو على التحديات، وما تنساونيش من j'aime ومن like، والاخوان اللي كيخليو تعاليق جميلة شكرا لكم. اليوم بصفة عامة غنهضروا على التحديات. راه التحديات لكل اخت وكل اخ وكل شخص بغى يغير حياته شي التحديات. راه التحديات هي المجاهدة للنفس. التحديات هي كتبدا من الانسان كيقرر يغير حياته الى الافضل، باش الانسان يقدر يكون عنده فلوس، يقدر شي حاجة كتكوني مثلا باغيها، يعني هذيك الشيء يعني انت ما قاداش توصلي له، بغيات يعني كتجاهدي نفسك باش توصلي له، لان كتشوفي واحد الانسان الغير وصل وكيكون معاك نفس العمل او نفس الخدمة او شيء، وانت يعني ما كان الانسان ما كيوصلش لهذا الشيء هذا، كيقول علاش انا مثلا هذا الانسان كيوصل وانا ما كنوصلش. حنا كنهضروا على الناس اللي راهم عندهم نفس الدخل، فهمتوا؟ كيكونوا بعض الاشخاص عندهم نفس الدخل، يعني كتلقاي واحد الانسان راه في نفس الدخل نفس العمل وما كيقدرش يوفر، او مثلا عندك بيت وكيعطيك الزوج ديالك المصروف ديال الشهر ولا شي حاجة، ولكن باغي تغيري حياتك الافضل، ودائما عندك ازمات وعندك مشاكل، جا رمضان كتازمي، جا عيد كبير كتازمي، اي حاجة كتازمي، بغيت تخرجي من هذا الشيء. راه هو التحديات والمجاهده. التحديات تخليك تغيري نفسك، تخلي يكون عندك الفلوس، تكون عندك الفلوس في البنكه، تكون عندك carte guichet، تكوني مغيرة نفسك، قادرة تشري واحد الحاجة بغيتيها، تقدري تغيري مثلا الطلامه، تقدري تغيري شي حاجة في الكوزينة ديالك، تقدري ولا مثلا تشري غير الاشياء اللي انت كتبغي تلبسيها او تعجبك. راه بالتحديات. حنا مثلا ملي كنقولوا مثلا حنا راه مثلا عندنا كل شهر واحد المدخول ديال الفلوس، راه واخا شوفي اول شهر مثلا بداو ب 100 درهم، شي 100 درهم، غتقولي اختي 100 درهم شنو غدير لي؟ هاد الشهر 100 درهم، وشهر ثاني 100 درهم، وشهر ثالث 100 درهم، ماشي راه هي 300 درهم. يلا راه هادي 300 درهم، يلا 300، وتقولي 300 درهم اش غدير لي؟ راه غدير لك شهر. لان حنا اول شهر مثلا غنبداو ب 100 درهم، ها انت حنا غنبداو هكا شهر غنبداو ب 100 درهم. الشهر الثاني حنا غير باش نعودوا نفسنا على التحديات، الشهر الثاني غنبداو ب 200 درهم، الشهر الثالث غنبداو اختي ب 300 درهم، بحال هكا نجيبوها نبداو بها. الشهر الرابع غنبداو بحال هكا، هاي نبداو ب 400 درهم، فهمتي؟ الشهر اللي من بعد منه غنبداو ب 500 درهم. غير هو تعود هادشي اللي كنبغي نقول لكم، تعود. عندي مثلا بحال هكا كيبقى ليا الصرف كنحطو في هادي، كيبانوا لكم، شفتيهم؟ هما انا حلت الكاميرا حتى هما طلعوا عليكم الفلوس شفتوهم؟ ها انتم هما تيطلع عليكم، كيقول لكم هاد دابا القطع المعدنية كتبقى هنا صافي. فاش كنجمعها او ملي كنجمع ديك القطع المعدنية صافي كنمشي نجمعهم نديرهم بحال هكا ورقة. شفتوهم دابا؟ راه ما شاء الله، يعني راه تقريبا فاش كيشيط لي شي درهم ولا كندخل فيها الوراق، كاين فيها الوراق، كاين بحال هكا الوراق ندخل فيها الوراق. دابا كيكون عندك قطع معدنية كيشيطوا لي كنخليهم في هذيك وكنسدها. ياك دابا مع نفسي دايرة التحدي، ما كنفتحش ديك الحصاله، يعني ما كنفتحهاش، كنخليها ونجمعها بحال هكا قطع. مثلا انا غنفتحها نديرهم بحال هكا، يعني قطع نقدية بغيت نخليهم في البيت، راه تنتحكم في نفسي ما قدرتش نخليهم، يعني غنحطهم في البنكه او نحطهم نديرهم في شي ظرف وغنخبعهم. شي حاجة مثلا ما كنتش دايرها على حساب، شي حاجة كنت باغياها او شي حاجة كنت يعني مشاهياها وما قاداش نديرها، يعني غنهز ديك الفلوس وغنشري بها اللي بغيت. راه شتي الفلوس راه هما اللي كيخليوك تحسي بالراحة. مثلا كتقلقي ولا كتكوني مثلا عندك سميتو، كتمشي كتفتحي الخزانة ديالك، وتقولي بحال هكا وتحطيهم، يعني كتحسي بالراحة. الا غتمشي تهضري مع الناس وتقلبي وانت اختي خبعي غير كل شهر بحال هكا، شتي خبعي كل شهر بحال هكا غادي تنفعك، خبعي غير كل شهر بحال هكا غادي تنفعك. راه سنة كاملة وانت كتخبعي بحال هكا كل شهر، ضربي الحساب واش شحال غتكون عندك في اخر السنة. راه شتي الفلوس راه الانسان اللي بغى يجمعهم خصو يكون عنده التحدي. التحدي باش يوصل داكشي اللي بغا. راه لما شوفوا كنقول لكم واحد الشيء، راه الانسان اللي بغى يدير الفلوس خصو يصبر ويدير التحدي، ماشي يشري ويجيب شري وجيب شري وجيب وفي الاخير كيخوى الجيب وكنبقاو كنقولوا فين مشاو فلوسنا. ما كنصدقوش بان حنا خسرنا دوك المبلغ الكبير، وكنبقاو نقلبوا كنلقاهم مشاو شي اشياء ماشي ضرورية. حنا الانسان كيخلص الكرا وكيخلص مثلا الماكلة وكيخلص الفاتورة ديال، لان حنا عارفه دابا عندنا الفاتورة ديال الانترنت والفاتوره ديال الكهرباء وعندنا وعندنا وعندنا، ولكن حنا كيخصنا نوفروا، لان اللي وفرنا هو اللي ديالنا، اللي ما وفرناش راه ماشي رزقنا، راه عطيناه للناس. راه هادشي اللي كنبغي نقول لكم. ولكن شوفوا اشنو الحلم ديالك، شنو باغي توصل. نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. انا راه كنصحكم على الاشياء اللي تفيدكم، وشكرا للجميع.